حبيب أنا ناس أملاك حياة بتسوى سرماية، بجرونا عالمدارس هونيك بنقعد تكعاية، بقرونا ألف رواية بنقعد بنسطر عاللوح، بتعطلنا يا كبير إذا في بقلبك روح، شفق عالتلاميذ قرطة بدانة وتعبانة، بكون ممنونك إذا بتعطلنا ليوم تاني، الفيقة عالستة تعذيب ما تريد علينا العذاب، قفل المعاهد وسكر هيدي الابواب، يا معالي الوزير إذا بتريد عطلنا، تلات أرباعنا مش حافظين طيب أنت بترضى زلنا، بناخد معنا قصاص وبنرجع عالبردات، ما كان أفضل لو كل واحد بقي بهالبيت، هو كله هالنهار يلا انسى بلاه، هون قاعدة رواق بلا هيدي البهدلة، بعرف program نا طويل بس منلحق على الرسمة، حقك ما تعطلنا لو هيدي العاصفة كانت هالنسمة، بس التلاميذ بردانة والأساتذة بردانة، وكله بده عطلة قاعدين عم سجل أغاني، بدل ما نبرد بالصف وما نقدر نستوعب شي، يلا يا حبيب قلبنا قال له مدرسة ما في، وسكرنا هالبواب وافتح لنا قلبك الطيب، الله يخليك بهالهمة من اليوم لحتى ما تشيب، خلينا نسكر الكتب ونضب هيدي الأقلام، ونعطل على بكرة وننهيها بسلام.